ايه قول حاجة. واش حبيتني نقول؟ ما علاباليش انا. واش حوس نديرو في l'épisode هذا؟ خلاص les idées، واش حبيتني نقول؟ اسمع خويا، تحرقت لي شربه، ما نلقاش عندك شوية فريك؟ اخرج. نقصر معاك. اخرج. والله غير نقصر. اخرج. والله غير نشتيك. معليش اخرج. والله غير نقصر. والله غير تخرج. صح. يعطيك الصحة. واش حبيتني نقول لك؟ suivez cette voie. لا، لا. إيه شفت كيفاش ديني لل lycée. نعرف blague، قال لك واحد، ها voilà، قال لك كاين زوج كلاب راحوا. مادموزيل، خليني نمشي فوق الطريق. وشنو؟ انت ما تشوفش؟ باش نسمع فيك مليح، جوزيني les vitesses الله يعيشك. هاي خلاص، ما عندي ما ندير بيك، تاي اخرج تشوف. درتها كيما تا suivez cette voiture نعم. مني بصح اخرج تشوف.